صباح الحب والأمل، هذا روح الله والروح القدس أكسيلون المظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤقت، يحييكم ويشد على أيديكم كالعادة. La page jaune et le rouge يا مسلمين، ما تنيت ولا ما قتلتوها؟ ما شخت ولا ما قتلتوها ال page jaune et le rouge؟ فرحتوا يا مسلمين؟ ها؟ يا ابو دجاجه، يا ابو دجاجه، يا طحان حاكم، يا قواد، يا صباب، يلي ولادك اعطيهم 3 مصاحف نيشولا وتقول فيهم في الكلام الزايد وفي يدهم مصحف ربك. مش انت ولادك اعطيتهم 3 مصاحف كل واحد مصحف وقلت لهم يقولوا يا جلال يعطيك عصبه والمصحف الشريف ما بيناتهم؟ انت ما تنجمش تجاوبني كان بكلمه يعطيك عصبه وتسيب عليا ولادك وتسيب عليا المبله نتاعك اللي تسينيالي هما من المخابرات المغربية. اي حتى المغاربة هبطوا في اللعبة الزب. اي هجمة جات من المروك وجات من عند خواتي التوانسة النياكه، اكل مسلمين واللي يحكموا فيهم صبابه الحاكم صبابه. شوف انا اليوم مش نتعدى مع الاربعة في IFM. ال lancement rien que ال lancement عمل plus 105000 vues، lancement بركة فيه دقيقة واحد 105000 vues. مال المقابلة اش باش تعمل؟ شوف اللي باش يتفرج اليوم في IFM 14 heures تونس، 17 heures France، heure Paris، باش يتناك في مخه. شو اللي باش تراوه اليوم، اللي باش تراوه اليوم عمركم ما ريتوه، حجب العجاب. ما نعرفش نص ساعة باش تعدى، هو باش تعدى على مرتين اليوم وغدوة، هو المحمد باقي تبعه. يا رسول الله مالك مالك ومالي يا رسول الله. هكا جو ريت جماعة محمد جو شو أنا اللي تفرجوا فيه تو 10 من الناس 9 فيهم جماعة محمد، جماعة النبي. وهذه ال page مش قاعدة تخدم، donc مش تنجم يتفرج فيها حد، راقدة ال page هذه اسمها جلال بريك، فهمت؟ راقدة مسكينة. تو هما بداو يحاولوا يقتلوها، تو IFM باش تقتلوها زاده. يقحب النبي IFM باش سكتوها. البث اليوم المباشر اللي باش نيكلكم امكم فيه يا مسلمين ويا طحانة الحاكم وكلكم ضرب عمره ما صار في التاريخ. راه في شو الحوار اللي بتفرجوا فيه اليوم عمره ما صار في التاريخ. انا عمري ما تفرجت في حوار كي هكا، انا في وسطه j'étais dedans. راهو بتعرف شنو سجلنا 3 سوايع، 3 سوايع بونيه ودم، واكل اجوبه واكل بابا بابا يا ولدي. شوف قتلتكم، انا قتلت زبورمكم يا مخابرات المغرب، مخابرات الجزائر، ومخابرات تونس، ومخابرات العالم كله. انا باش نيكم وحدي زاد، لا حزب ولا زبي. راه مش نعمل حزب، ما فماش دير رب حزب، وما فماش البريك ما ترشح انتخابات رئاسيه. انا ما نترشح انتخابات رئاسيه هذه نتاع المبنى هذه من المرات الاخرى. C'était juste pour marquer ma présence, je savais j'allais pas me présenter باش نقلقهم. توا يزي الشعب التونسي كله يعرفني توا، surtout بعد شوف محمد يا سيدنا محمد، يا سيدنا محمد شنو يجع فيك؟ سيد النبي، يا سيد النبي شنو يجع فيك؟ سيدي محمد يا مومو يا مومو يا رسول الله شنو اللي يوجع فيك؟ شبيك تبعت لي في جماعة القرقر نتاعك، تحب نعمل لك ولا نعمل لهم اللي هما الدردر؟ يا سيدي محمد يا سيدي النبي شبيك خايف مني سيدي النبي؟ شنو اللي يوجع فيك؟ فاش تحس؟ شنو عندك باهيشتك تدغدغ فيك تاكل فيك يا سيدنا؟ سيدي النبي سيدنا محمد انت شاهي تلعب لي بيها يا سيدي النبي؟ سيدي النبي مامو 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 تحب تلعب لي بيها ومع تصيب عليه القراقره نتاعك؟ سيدنا النبي يا محمد شبيك خاف من جلال بريك يا سيدي النبي محمد؟ يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله شنو اللي وجع فيك؟ شبيك تتبع في جلال بريك، ديما تتبع في جلال بريك وتسينيالي فيها. هاهم هاهم جماعة النبي محلاهم، سيدي النبي شعشع سرمو. ماما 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 يا ماما النيك ولا تنيك؟ يا محمد شنو اللي تحب؟ انا النيك ولا انت تنيك؟ ماما انا اللي في بالي بيك دايوث ينيكو فيك، وكنت في شعاب مكة كان يعملوا لك دردر في غار حراء، كان عزرائيل ولا ابليس ولا سمدي الرب واللي جاه الخرالي هبط عليك الوحي نتاع الزب اللي خنق زوك امك يخنقك وشادك من تالي وموحلو فيك. هو وقت يا محمد يا مامو مامو مامو. وقت سيدك عزرائيل ولا ابليس ولا الشيطان اللي جاك عطاك الوحي تاع الشيطان متاع ربك تاع ابليس الحقاني، يا دين ابليس نتاع الزب، يا محمد نتاع الزب، شبيك مسيب علي المبنى نتاعك؟ قداش من page قتلتوني؟ قداش من page قتلت يا محمد؟ تقتل les pages ما نجمش تقتلني، راه لا عزرائيل ولا جبريل ولا ابليس ولا الشيطان ولا ربه ولا الله، ما تنجمونيش. ماما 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 مومو ماما، ترمتك توجع فيك يا سيدي نبي، تبع في الزبي، ها تبع في الزبي، ها ماما يعطيك عصبه. شو انا اليوم في IFM، شو في التاريخ ولا باش تشوفوه، انا مش انا ما نبالغش، راهو في تاريخ رب ال radiophonique، في تاريخ رب الحوارات السياسية ولا في الروادن، هو audiovisuel بالسيرة باش تشوفوا دين ربي نتكلم. شو عمره ما صار حوار بالقوة هذه، وانا اتحدى دين ربه. انت اليوم باش تبدا تتفرج à partir de 16 في جالبريك في IFM، ال4 وقت تونس، 5 وقت فرنسا، وقت كندا وامريكا ما نعرفش يزيدوا عاد يعرف، ولا وقت الكعبة. جماعة محمد وقت الكعبة نتعدى الزبق في ظل العصبة ونص في وقت الكعبة، العصبة ونص في عينيكم نتعدى في وقت الكعبة. راس راس مكثر دير ربهم جماعة محمد يا زبي. شو يزموا يقتلوه، قالوا اقتلوه، قالوا اقتلوه، عاد جاتهم تعليمات نيكو نيكو، تخروا لي فيه، تخروا لي فيه، انا تخروا لي فيه وتجيو تلعبوا لي به الكل. انا نكتكم، انا الشعب التونسي باش يجيب زبي بالسيف على دين ربك يا محمد. في بالك يا محمد الشعب التونسي لنا غير فوت لي انا كافر يا مسلمين، ماشي تكتبوا في IFM راهو كافر. اخي التوانسة ما يعرفونيش ملحد، اخي التوانسة مش يعرفوني بايل على قرانكم وبايل على اسلامكم وبايل على نبيكم اللي يتبع في الزبي، في بالهم راه ويحبوا زبي quand même. علاه؟ خاطر انا مولا الدار الزبي. عليه انا هو مولا الدار الزبي، عليه انا هو مولا الدار. كيفاه انا مولا الدار؟ نيكم ما نقولكش علاش ولا كيفاه انا مولا الدار الزبي. انا عندي titre bleu، titre bleu نتاع تونس عند زبي هنا مكتوب عليه هكا كل التراب تونس وشمال افريقيا ملك خاص لجلال بريك exclusively. اي c'est une propriété exclusive de جلال، وحدي ما يشارك زبي حد في دين ربه شمال افريقيا الكل. يا مخابرات المغرب يا قحبه، يا مخابرات الجزائر يا ميبونه، يا مخابرات تونس يا عطايه، يا ربيع بودجاجه نتاع الزبي، يا ربيع بودجاجه. ما قلتلكش جيب لولادك وريني اشكالهم وراو يا توانسة راهو ولادي blonds aux yeux bleus، non non، انا قلت لك جاوب زبي، انا ما تنجمش تعمل زبي حوار معرض لولادك. يا شوفوا يا توانسة راني بابا، انا بابا كان في الجيش وانا مسلم ونحب التراجي. انا بابا ما كانش في الجيش لانه راجل، بابا ما حبش التراجي لانه راجل، وبابا ماهوش بابا كان مسلم لانه غلط، اما ما كانش مسلم كي زبور، بابا ما كانش منافق الزبي. بو كان يقوم يصلي 3 متاع الصباح و4 الفجر والصبح والظهر والعصر الزبي حاضر. non نيكون ما كان بابا في الوقت الزبي يستنى في الاذان الزبي. هاي وقتاش يجي الاذان يحب يصلي يا زبي. ما كان يوري في الزكو للناس للشارع راني نصلي ونيك في طابع هكا، يا ناس راني حاجة راني نصلي، يعطيكم عصبه. انا نحب نفهم يا جماعة محمد علاش قرقوا عليتهم موك Janvier le rouge قتلتوها وقتلتوا Live 3 وقتلتوا دراشكون وقتلتوا دراشكون، اي ومن بعد هاني مازلت حي الزبي. وهاني باش نتعدى اليوم في IFM باش نيكلكم امكم الكل بالواقفه، شو باش نبول عليكم من غير ما نبول ونخر على وجوهكم، لا نخرش على وجوهكم، نحطهم في سطل الخرا ونرمي على دين ربكم، تراو ترمتي انتوما، تراو العصبة، تراو كان راه الزبي حشاه، كان يرى وجوهك وجوهكم القذرة النتنه العفنه النجسة، ما تعرفوا كان قرقروا زكم، شدوا لي منه، انا تشدوا لي منه. فما واحد اسمه هوشي منه وانا اسمي تشدوا لي منه. تعرفوه هوشي منه اللي بزع في ترم فرنسا، اللي هناك حرق فرنسا، هوشي منه اللي هناك دردروا للجيش الفرنساوي كبلوا ساعدوا، اللي شد هناك جيش ترم اسمه هوشي منه شيوعي، وانا اسمي تشد لي منه، تشد لي منه تخرولوا فيه، انا اسمي تشد لي منه وتخروا لي عليه. شو انتم مخابرات تونس والجزائر والمغرب والزكمكم ومصر وزبي والسعودية والامارات كلكم تشدوا لي منه. انا اقوى رب ظاهر عرفت دي ربها الانسانية وتشدوا لي من زبوختي، هاو بالختار معاكم الحوار باش تفرجوا فيه اليوم ما تتناك فيه مخ، تقول رب وهذا تونسي هذاك تونسي وينيك العالم. اني بمحمد وموسى وعيسى كلهم تحالفوا على الزبي، كل الانبياء الكل جماعة الله كلهم داروا على الزبي، المذكورين في القران الكل هجموا على الزبي. انا جزار الوطد يا قحاب. تعرف معناتها جزار؟ جزار جزار يا زبي، يحب الدم، يحب الدم والحم والشحم والعظم، يحب يفترك دير ربه. يا ولادي راني ولد قحب، راني قوي على ربكم، راني اقوى من ربكم الكل يا نياكا، ما تنجموش تقتلوا زبي. فما واحد ينجم يوقف بركان، توقف العصبة، انا اقوى من البركان الزب. فما واحد يغلب الرحمن، انا هو الرحمن الزب. انا اسمي تشد لي منه، تعرفوه جلال بريك اكسي المظفر تشال الثاني، تشد لي منه على وزن هوشي منه، انا تشدوا لي منه. اي قرقر قرقر، ان الله مع المقرقرين. قرقروا يقحبني بيه، زيدوا قرقروا. مكثر زب ورم، مكثركم يا مسلمين، ومكثر وسخكم وخراكم ونذلتكم وسقاطتكم. تو اللي قاعد يقرقر في بالي قاعد بأثر على زبي، انا حشيتهولكم. انا rien que ال lancement تاع IFM عامل plus 105 000، plus 105 000 vues، راهو 107 تو راه يوصل. énorme مش énorme. شكون راديو عديت ربك رجل سياسي عمل 105 000 الزبي vues. هذه دقيقة برك تعديت، مالك يتعدى الكل زي باش يصير في تونس. تنيكم هما déjà جماعة السياسة بتاع تونس الكل راهو، من اللي سمعوا بيا باش نتعدى في IFM اتناكوا هبلوا ما عادش يرقدوا. نبيل قروي ما عادش ياكل، ما عادش ياكل. نبيل قروي لا يرقد لا ياكل مسكين، ما في عينه بلة، خايف على زكو. الشاهد مكتناك كله شو، كلهم خايفين من الزبي. عليه كلهم يحبوا يسكتوني، عليه ما نعرفش، انا ما نعرفش. اشب من دير ربهم ما نعرفش، اذكى من دير ربهم ما نعرفش، اثقف منهم ما نعرفش، اكثر ارجل منهم ما كل شيء خير من ربكم أنا. في كل شيء الزب. تو تقارنوا زبي انا بحاذقه بالسبسي ولا بطوبال ولا بالغنوشي. تو الغنوشي مستوى زبي انا. est-ce que الغنوشي نجم يقعد معايا دقيقة قدام الشعب؟ est-ce que الغنوشي يتجرأ يغزل لي في عيني اصلا؟ انتم تصوروا الغنوشي وبجلال بريك face à face، شكون ينيك صاحبه زعما؟ شكون ينيك صاحبه بكاو d'office على الدخول؟ انا نتبسم له بركة نقتله، نتبسم له بركة تبسيمه نتاع تمانيك نقتل دير ربه يتزعزع. شو الخطابة كليه الاداب بمنوره تعرف اكبر رب خطيب عرفت ربه الجامعة التونسية وجلال البريك. الحقوق تعرف رب كل بورقيبة school سيدي ثابت في سوسة، بل وين مشيت خطبت ما فماش. مش بلاغه نتاع لغة نجيب كلمات، مش كي تجيب كلمة، بلاغه، البلاغة، التبيان. كي نتكلم انا هو البيان، مش اسمي تشد لي منه. جلال بريك مش اسمه تشد له منه على وزن هو شي منه. لما نيكم شو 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 الا من نيك شو يا تواسع يا قحار، الا لما نروح ومشي يدير ربكم على المسطره، واللي يمشي هيك ولا هيك ولا هيك ولا هيك نحط دير ربه على السكة، السكة نتاع ال train يجزر دير ربه. انا ما معايش لاعب راهو، ما نفدلكش، مانيش فدليك، انا مش قاعد نلعب مع زبورمكم في الفرش راهو، je suis pas gentil. Quand il s'agit de défendre l'honneur de mon pays, je ne suis pas gentil, au contraire, bien au contraire. نولي اسقط الورا، ندوان يا زبي. انا نخليك تكحل على، انا نخليك تكحلنا على دارنا، تشوف اخواتي انت دوشوا البنات، انت تصور شنو نعمل لك؟ مالا تونس encore pire راهو، خواتي نيكمهم ودارنا نيكبوهم وكل ولادي وعزو، وانا بيدي نيك اختي. قدام تونس نيكمكم، انا هك عملتوا لي العار زبي. فما مبنى في تونس تو قاعد تحرق في الصابات الحبوب، عليه الله اعلم. باش نحن نشروا معناتها الحبوب من برا باش البلاد تتناك، نحبها تتناك انا باش ناكلكم ممكن. مو العرب بتحج، العرب بيحبوا يفلسوا الفلاحة باش يجوا يشريوا الاراضي يا زب. العرب المسلمين مو بلادهم كلها صحراء، يحبوا يشريوا التربة نتاعنا نحن باش يوليوا يوكلوا génération future نتاعهم، هكا شارين تراب، هكا جدودهم باش يخلوا لهم التراب في تونس كيما خلوا لهم الاسلام ينيك فينا. سيدين بي شعشع زكو. جونفي le rouge قتلتوها حرقتوها، جلال بريكيري لا، وجونفي مازال حي، janvier sera toujours rouge، ولما نيكولكم ممكم. وكي نحكم انا يولي ما عادش روج دم، يولي روج شراب، تولي تسكر والزب. tous les week-ends بلعه خالصة من عند الدولة، بلعه للشعب كله خالصة من عند الدولة، ومهرجانات في كل بلاصة. نجيبوا فرق من تونس من العالم partout، carnaval tous les week-ends c'est connu le pays des carnavals. انواع الكرنفالات الكل نعملوا دين رب. كرنفال الشرب، كرنفال القحب، كرنفال البونيتا، كرنفال العلوم، كرنفال المبنى، كرنفال الطفاره، كرنفال كل ما هو ماما، باش نهبلوا ربها الانسانية بجلال بريك rien qu'avec moi يا طحانه. الشعب وصحة الابدان يا مبنى. انا ساحلي صحتي قوية يا قحاب. ايه نيكلكم امكم انا. قالوا تبيني ولا الزبي ولا بوسي ولا الزك ترمت بوكم يا همج يا خمج. ما تنساوش اليوم 16 heure تونس IFM تلقاو فيها روح الله وروح شعب تونس في حوار اكثر من خاص. عمره راديو في العالم ما عدى حوار كي باش تسمعوه اليوم. هاتوا تشوفوا، مرة باش نبالغ راهو باش تتنك في مخك. C'est époustouflant، époustouflant. هيا tout à l'heure.